يبدأ فيلمنا مع مظاهر التلوث وتدخل الإنسان الشديد للبيئة وإرساله للآلات في المحيط اللي بتدمر الحياة البحرية خالص. وفي مكان تاني بيبقى واحد عامل بيته أكنه متحف وفيه شوية ناس بييجوا يشوفوه، فبيوريهم حاجات تافهة شوية والكل بيبقى متضايق وبيطالبوا بفلوسهم اللي دفعوها. فبيقوم صاحب المكان وهو متضايق وبيقول لهم إن هو صرف كتير جدا على المكان ده، وإن كان عاوزين حاجة مهمة فهو هيوريهم. وبيزعق لزميلته اللي بتبقى عاملة ماسك لوشها وبيقول لها تقوم توريهم العرض الأخير. وبتروح تفتح لهم باب الحمام، فبيدخلوا وبيبصوا في البانيو وبيلاقوا راجل متنكر في لبس حورية البحر، لكن الحضور ما بيكونوش فرحانين فبيمسكوه يخرجوه بره المكان وبيضربوه. وبيبقى فيه مزاد على قطعة أرض اسمها الخليج الأخضر، ورجال وسيدات أعمال مهمين بيبقوا موجودين وبيفضلوا يعلوا السعر لغاية ما بتوصل ل20 مليار لصالح ليو اللي بيكون قمة في الغرور والغنى. وبالليل بيعزم مستثمرين وأشخاص مهمة في بيته. أنا قلت بيته؟ أقصد قصره. وبيبقى اللي حاضرين أغنياء جدا، وبيدخل كل واحد بطريقته، اللي جاي بعربيته واللي جاي بأكتر من 10 حراس واللي بينزل ببدلة نفاسة وبيساعدوا حراسه في خلعها. بعدها بيدخلوا القصر اللي بيكون على تجهيز عالي وفخم وبيستقبلهم ليو. ولما بيقل تشانج أدبه بيطير ليو وحراسه بيجروا وراه علشان يساعدوه. هو فقد التحكم في البدلة خالص وبيفضل يتخبط في حيط القصر والسلالم. وبيقف ليه ويكلم عمه وهو سايب تشانج يتخبط لغاية ما بيأمر بفتح الأبواب والحراس بتوعه بيقدروا يخرجوه وبيخرجوا معاه. وبيبقى عامل حفلة كبيرة جدا وبيستمتع مع البنات في سرير على شكل عربية قدام الكل. فبتيجي ريولان تقف قدامه وتخلع ساعتها وترميها في البسين. وبتسأل بنت تانية ليو عن ثمن الساعة، فبيقول لهم مش كتير، يعني مجرد 8 مليون. فبيقوموا كلهم من جنبه وينطوا في حمام السباحة. وبيبقى ليو منصدم وبيسألها ليه رمت ساعة ب 8 مليون في المية، فبتقول له إن 8 مليون مش حاجة مقابل جذب انتباهه وإظهار حقيقة البنات اللي قاعدين جنبه. وبتقعد على طرف السرير وبتقول له من غير لف أو دوران إنها عاوزة تشتغل معاه، فبيوافق وبيسحبها وبتماليط معاه. يعني هي رمت ساعة ب 8 مليون علشان تاخد مكان البنات اللي كانوا بيمليطوا معاه، واتمليط هي. لا إله إلا الله. المهم بيكونوا هيكملوا مليط، بس بتقاطعهم بنت شعرها مبهدل ومكياجها وحش وسايح. وليه بتقول استاذ ليو بيعمل الحراس منها كفته لغايه ما بيروح ليو يوقفهم وبيسيب ريولان اللي بتقول له يسيبها، لكنه بيبقى مصمم فبتسيبه وما بيهتملهاش وبيروح يشوف البنت. وبيقول له الحراس انها مش من قائمه المدعوين. ولما بيسالها ليو هي مين بتقول له ان اسمها تشان وانها اسفه لانها اتسللت. مش كده وبس، لا كمان معجبه بيه. فبيقول له الحراس يمشوها، لكنها بتوقفه تاني وبتديله كارت مكتوب فيها رقمها وبتطلب منه ان هو يكلمها وبتخليه يوعدها. فبياخد منها الكارت وبيحطه في جيبه وبيقول لها يمشوها. وبتخرج هي على زلاجتها وبتروح لمحل فراخ بتاكل فيه، وبتاخد فرختين وهي ماشيه. وبتجيب اكل سمك ومحلول مضاد للالتهابات. وبتروح وبتدخل بيتها الصغير وبتفتح باب سري ورا الكنبه وبتنزل فيه. وبتوصل لسفينه مهجوره وبتنزل فيها وبتنزل شنطتها. وبتروح ناحيه بانيو بيخرج منه طفل مجروح، وبتحط له هي في الميه مضاد للالتهابات وبيبقى استريح وبينزل يغمر جروحه. وبيبان ديل وبيكلم تشان الاخطبوط وبيسألها عن أخبار خطتهم. فبتقول له إنها ادت رقمها لليو ووعدها إن هو هيتصل بيها. فبيقول لها كويس، لأن الملعون ليو دمر أرضهم وقتل كتير منهم وده وقت الانتقام. وفي الوقت ده بيبقى ليو ومساهمين في شركته بيسمعوا عرض مندوبتهم عن مدينة الألعاب اللي بيبنوها على الشط واللي هيكون جاهز كمان سنة. وبتكمل إن هم هيحافظوا على الحياة البحرية. فبيقول ليو إن ده مش مهم وإن أهم حاجة هي الفلوس. وبيطلب النقاش في مشروع الخليج الأخضر. وبيطلع عالم أحياء من شركة ريولان وبيتكلم عن الآلة اللي حطوها في الخليج واللي بترسل ذبذبات قاتلة، وده بيضمن عدم عودة الدلافين للمنطقة دي. ولما بتطلب ريولان دليل بتدخل موظفة ومساعدتها وبيكون معاها حوض فيه سمك وجهاز مصغر عن آلة الذبذبات. وبتشرح الموظف إن التطوير على الآلة انتهى وده اللي خلاها أكتر قوة وأكتر تدمير، وبتحكي أكتر من نوع. فبيشغلوا الجهاز وبتبدأ السمكة تتحرك أكنها بتتألم وبتفضل تخبط في الإزاز لمحاولة الهرب، وفي الآخر بتنفجر. وريولان الممحونة بتقوله إنها دايخة وبتطلب من مساعدتها إنها تلقط صورة. وبيتكلم العالم تاني إن الدلافين عمرها ما هترجع وإن الآلة هتساعد على اكتشاف الموجات الصوتية، وإنهم التقطوا متردد ما يخصش الدلافين وأقرب لكونه غناء بصوت عذب في الوقت ده
بتخلع عشان هدومها والكوتش بتاعها، وبتنزل المية مع أصحابها وعيلتها، وبيطلعوا راسهم من المية علشان يسمعوا قصة تاريخهم من الحورية الأم اللي بتقول لهم إن زمان كان البشر والحوريات عايشين مع بعض عادي، لكن البشر المؤذيين بدأوا يصطادوهم ويخلصوا عليهم، وإن الوقت ما زادهمش غير قوة وجبروت، علشان كده اختفوا بعيد عنهم لأنهم أشرار. لكن بتنام قبل ما بتكمل، وبيستلم الأخطبوط التكملة وبيقول إن كل البشر أشرار، وبيبقى عالم الأحياء بيقول إن الترددات دي غير معروفة، وممكن تكون لبعض الحيوانات المائية الغير معروفة برضه أو المكتشفة لغاية دلوقتي. وبيسيب ليو الامتحان وبيبقى ليه مزاج يمليط دلوقتي مع ريولان وقدام كل المساهمين والمستثمرين، فبيطلع مساعد ريو الكل بره وما بيهتمش ليو أو حتى ريولان، وهتبقى تشان والحوريات والاخطبوط مستنيين اتصال، وبيفضلوا يرخموا على شان وبيقولوا إن أسنانها مدببة زي الكلب ومناخيرها كبيرة وعيونها صغيرة، لكنها بتفتكرهم بيمدحوها وبتقول لهم شكرا شكرا. وفي وسط المليطة بتطلب نكد من ريولان وبتقول لليو إن في فرق بينهم زي الفرق بين الأمير والمتسول اللي لابس لبس أمير، وإنها ما نسيتش البنت الرخيصة بتاعت حفلة امبارح اللي هو فضلها عليها، وبتضحك بعد ما أهانته، لكنه بيصدمها لما بيخرج تليفونه وبيتصل بشان وبيسأل بيتها فين، ولما بياخد العنوان اللي هو الخليج الأخضر بيقول لها تجهز نفسها لأنه هيجي ياخدها بعد 10 دقايق، وبيقفل معاها وبتقول له هي للحوريات على اللي حصل، وبياخد ليو جاكته وبيمشي، وبيبدأ الأخطبوط والحوريات بالخروج من السفينة المحطمة، وبياخدوا أسلحتهم وبيخرجوا من الباب السري، وبتبقى وصلت عربية ليو بعتها فيها حراس، وبيروحوا للبيت اللي الحوريات فيه بيستعدوا، وبتخرج شان على أساس إنها هتلاقي ليو وتدخله البيت ويقتلوه جوه، لكن الحراس بياخدوها وبيقولوا لها إن ليو بعتهم علشان يجيبوها، فبياخد الأخطبوط شنطتها وبيخرج جري وراها، وقبل ما بتركب شان العربية بينادي عليها الاخطبوط وبيبقى واقف بين العشب علشان أطرافه ما تبانش، وبيسأل الحراس مين ده، وبيقول لهم إن هو عمها، وبتأكد شان على الكلام وبيديها الاخطبوط الشنطة وبيقول لها ما تضيعش الفرصة، وبتركب العربية، وقبل ما بيركب الحراس بيدوسوا على مجسات الاخطبوط اللي بيقول لهم إن هو اصطاد اخطبوط الصبح لكنه هرب منه وهو هيقتله دلوقتي، وبيطلع الحارس سكينة ويكون هيقتل الاخطبوط لكن بيمنعهم وبيقول لهم إن السكينة عليها بكتيريا، وبيبقى واحد من الحراس بياكل مجس من مجساته، فبيضرب الاخطبوط الحارس بعصاية وبيقول له يضيع وقته مع البنات في حاجة مفيدة أفضل من إنه يضيع وقته في اخطبوط مسكين، فبيديله المجسات اللي كانوا ماسكينها ويركبوا العربيات ويمشوا، وبتبقى تشان قاعدة مستنية ليو، وبتيجي بنت تقدم كوبايتين مية وبتقول لها إن الريس جاي حالا، فبتطلع شان السم وتحط منه نقطة في الكوباية اللي قدامها، وبتكون لسه هتبدل الكوبايتين بيقعد قدامها مساعد ليو، فبتسحب ايديها بسرعة وبتقعد، وبيعرفها ان هم لازم يعملوا اجراءات امنية، وبيقول لها تقف، وبيجي حارس مع أداة كشف المعادن ويمشيها عليها، وبترن الآلة عند جسمتها وبيطلب منها خلع الجزمة، لكنها بترفض لأن كده هتتكشف إنها حورية بحر، وكمان هتكشف كل أصحابها وتتسبب في موتهم هم كمان، وبتتحجج إن خلع الجزمة صعب جدا، فبيقول لها المساعد إنها بس تطلع رجلها على الترابيزة وهم هيتولوا كل حاجة، وبيجبرها الحارس إنها تقعد وترفع رجليها، وبيكون هيخلع لها الجزمة، لكن بتوقف مساعد ليو ويسحب مسمار من الجزمة، ويرجعوا يعملوا المسح تاني وما بيكونش فيه حاجة، فبيقول لها مساعد ليو إن المسمار هو السبب، وبيقول لها إنها كانت بتبدل المية، معنى كده إنها سممتهم، فبتفتكر إن هو اكتشف، لكنه بيكون بيهزر معاها، لكنها في الآخر بتطلع جزء من الليمونة كانت في المية وبتقوله إن الليمون لاذع جدا، وبيكون هو اللي شرب السم وبيقع على الأرض، وبتشربوا شاين كحول وبيحاول الحرس يمنعوها، فبتقول لهم إن هو هيبقى كويس لو شرب كحول، وفعلا بيفوق وبيسأل إيه اللي حصل، وبيناولوا حارس كوباية المية وبتبقى دي المية المسممة، وبيركز كل الحراس معاه وبتشوف شان ليو ماشي مع موظف وبيرمي الورق في وشه، وبتمشي هي وراه وبتدخل مكتبه وبتبقى مستعدة لقتله، لكنه بيكون واقف مع مجموعة موظفين وبيزعق لهم وبيرمي عليهم علبة حديد بيتفادوها، فبتيجي في شان وتوقعها على الأرض، وبيكونوا خارجين فبتستخبى ورا عمودين في بينهم فراغ، وبتحاول تقتل ليو بسم القنفذ، بس بيكون فيه ازاز فبيرتد القنفذ ليها، وبتحاول تقتله تاني لكن بيدخل القنفذ في وشها للمرة التانية، فبتحاول تقتله بسكينة لكن بيكون شغل أغاني وبدأ يرقص، وبيتفادى كل الطعنات الموجهة ليه، وبيضغط على ايديها وبيخليها تطعن نفسها بالغلط، وبتبقى انهارت، فبتشرب كحول وبتشيل الأنافذ من وشها وبتقوم تقتل ليو، لكنه بيضربها بمضرب جولف، والمرة دي بيخليها تفقد الوعي وبيفوقوها،
وبيقعدوها على ترابيزة مكتبه، وبيبقى ليو بيكلم مساعده بيقول له إن هو ما كانش جاد في مقابلتها، وبيديها 100,000 وبيقول لها تمشي، فبتقول له إن مش عاوزة فلوس، فبيديها 100,000 تانيين وبتتجاهلهم برضه، وبتطلب منه إن هو يجي معاها علشان ياكلوا فراخ لأنها بتحب الفراخ جدا، فبيسيبها ويمشي. وبعد ما تعب لكنه بيرجع لها تاني وبيرتب شعرها وبيقف يمدحها شوية، وبتبقى مستغربة جدا من تعامله الرقيق معاها، وده بيكون بسبب ريولان اللي جاي عليهم، وبتشوفهم وبياخدها وبيمشي. ولما بيخرج بتضرب ريولان مساعدتها وتشتم مساعد ليو اللي بيكون قاعد في العربية مع شان، وبيديلها فلوس وبيسألها إن كان يركن أو يزقها من العربية، وبتبقى مستغربة من تغيره المفاجئ، وبتشاور له على مدينة ملاهي أطفال وبتقول له إن شغلها هناك، وبتقف العربية وبتنزل هي جري، وبتبقى فاكرة ليه وراها اللي بيضرب السواق، وبتقول له يطلع لأنها مجنونة، وبتكون هي خلصت الفراخ اللي المفروض هياكلوها، وبتبص حواليها وما بتلاقيش ليو اللي في الآخر بيجي وبيقعدوا وبتجبره إن هو ياكل رغم رفضه، لكن في النهاية بيعجبه جدا وبياكلوا كتير جدا أكتر من 10 فرخات. بس فجأة بيبدأ ليو يعيط وبيقوله إن لما كان صغير عيلته كانت فقيرة جدا، وإن هو عزم على جمع الفلوس لما يكبر لأن الفلوس هي الشيء الأكثر أهمية في العالم. وبتكون هي عندها رأي مختلف بإن لو مفيش هوا نضيف ومية نقية على الأرض حتى لو معاه فلوس العالم كلها مش هيقدر يكمل. وبيبقى أول مرة يسمع الكلام ده وبيطلب من الحارس دفتر الشيكات وبيكتب لها $1,000,000 وبيشكرها على إنها اشترت له الفراخ، وبيسيب الشيك وبيمشي وبيبص عليها آخر مرة وبيلاقيها أخدت الشيك رمته في النار. وفي الآخر بيلعبوا كل الألعاب حتى ألعاب الأطفال، والاتنين بيبقوا فرحانين جدا لأن محدش عامله قبل كده بلطف إلا علشان فلوسه، وهي علشان كل أفراد نوعها بيكرهوا الفراخ. بيوصلها ليو في الآخر للبيت اللي بيكون على الخليج الأخضر، وبيبقوا ماشيين وبتفضل تشان تبصله ومترددة في قتله لأنه كان كويس معاها جدا، لكنها في الآخر بتعزمه على كوباية شاي، ولما بيوافق بتفتح هي الباب وبيكون هيدخل، لكنها بتسأله إن كان فاضل في حياته ثواني هيعمل إيه، ولما بتلاقي الرد إن هو هيبصلها بس فبتنزل فستانها من على كتفها وبترجعه تاني، وبيقول لها إن هو ما بيفكرش بالطريقة دي وإن هو بيحبها، فبتدخل وبتقفل الباب في وشه وبتقول له إن الوقت اتأخر ولازم يروح، فما بيعترضش وبيمشي، وبيبقى الكل جوه متضايق منها، فبتقول لهم إن هو مش هتقدر تقتله وتنزل المية وبتدعي التعب. وبيتصل بيها ليه وبيقول لها إن هو عاوز يقابلها بكرة، وفعلا بتروح وبيكون جايب لها ورد والمفروض هيتغدوا سوا، وبيظهر الاخطبوط متنكر أكنه طباخ وبيكون هيقتل ليو، لكن بيتدخل الحراس وبيتعرفوا عليه، وبتقول شاني إن ده عمها، وبيظهر مساعدين طباخين وراه وبياخدوا مجسات ويحطوها على الشواية، وبيتألم هو لأن واحد بيقطع والتاني بيفرم، وبتفضل شان تبرر ردات فعله على إن دي عروض استعراضية بيعملها، وفي الآخر بيبخ في وشهم حبر وبيطير من الشباك وبيخرج ليه الحراس ويبقى لوحدهم، وشان عاوزة تقتله لكنه بيلبسها الخاتم وبيعرفها إنها قالت إنها معجبة بيه، وبيعرض عليها الجواز، فبتسحب إيديها وبتحاول تخلع الخاتم وبتقول له إنها ما تعرفش تمشي أو تتكلم وحواليها بنات كتير جمال، لكنه بيبقى عارف حقيقة إن هم عايزين فلوسه بس على عكسها، وبيقول لها إن هو وحيد جدا وهي الوحيدة اللي حبها، وبتبقى مستغربة لأنهم اتقابلوا امبارح بس، لكنه ما بيهتمش لأن كل قراراته بياخدها في ثواني، فبتقوم وبتبقى متنرفزة وبتعيط، وبتعرفه إنها هنا علشان تقتله، فبيوقع من إيديها السكينة وبيبوسها، بس بتدخل هادمة اللذات ومفرقة الجماعات ريولان وبتخرج شان، ولما بيحاول ليو يخرج وراها بتوقفه وبتهدده إنها هتنسحب من الصفقة، لكنه ما بيبقاش مهتم وبيقولها تخرج في أسرع وقت، والاخطبوط بيكون متضمد مجازاته المتضررة جدا وبيبقى مصمم على قتل ليو، وبيتهم الاخطبوط شان إنها بتحبه، وبتبقى متنرفزة جدا والباب بيرن، فبتفتح من غير تفكير لأنها متضايقة، وبيبقى ليو اللي بيتصدم لما بيشوفها بيدي للحرية والحريات وكمان الاخطبوط اللي على السقف، وقبل ما بيهرب بيضربوه وبيدخلوه ويربطوه، وبعدها بيفوقوه وبيقوم يلاقي نفسه قدام الاخطبوط اللي بيقول له ان بسبب المئات منهم ماتوا وتشوهوا، وبيضرب الاخطبوط وبيحكم عليه بالموت، ولسه هيقتلوه بيوقفهم ليه وبيقول لهم ان هم لو قتلوه اجهزة الذبذبات هتبقى شغالة، وبيقنعهم بكلامه فعلا، وبيطلب منهم يسيبوه ويروح يطفي الآلة لان ما كانش قصده يضرهم، وبيخنقوا الاخطبوط علشان يموته، لكن شان بتطلع المجس بتاعه وبتقول لليو يهرب، فبينط في المية وبتعيط هي لأن حبها لليو اتكشف،
وبيحاول الاخطبوط يقتلها لكنه ما بيقدرش علشان بيكون بيحبها هو كمان. وبيوصل ليو مقر البوليس وبيقول لهم ان هو كان مخطوف من الحريات وما بيصدقوهوش، وبيفضل يحكي لهم عن اللي حصل بس بيضحكوا عليهم ومبيبقوش قادرين يمسكوا نفسهم. وبيروح يحكي لمساعده اللي حصل وما بيصدقهوش فعلا هو كمان. ولما بتيجي ريولان بيحضنها وبتبقى شان والحريات قاعدين وبيسألوه عن ايه اللي حصل وايه اللي هيحصل. فبيقول لهم الاخطبوط ان هم مستنيين الموت لان ليو كشفهم، وان هو مش فاهم ازاي حورية تقع في حب بشري شرير زي ده وان ده مستحيل. فبتقول لهم الحورية الام ان هو مش مستحيل، ان زمان لما الحوريات نجوا بعجوبة من هجمات البحرية انقذهم بشري، وزي ما فيه الوحش فيه الكويس. وبيبقى ليه الكويس قاعد عند ريولان ومش مهتم بيها وعمال يدور على فيديوهات للحوريات بقاله ساعتين. وبتحاول ريولان تلفت انتباهه لكنه ما بيعبرهاش، ولما بتقول له ما يضيعش الفرصة بيقرب منها وبتكون فاكرة ان هو اخيرا جايلها. بيسحب الجاكيت بتاعه وبيخرج يروح للمعمل بتاع الشركة وبيطلب ان هو يجرب الموجات الصوتية. وبتحاول الموظفة تحذره لكنه ما بيسمعهاش وبيطلب من العلماء تفعيل الآلة، وبينفذوا له اللي هو عاوزه وبيشغلوا الآلة اللي أول ما بتشتغل بترسل موجات صوتية بتخليه يمسك وشه ويتألم، وبيؤمر إن هي تقف وبيقع على الأرض وبيرجع وبيمسك دماغه. فبتدخل الموظفة تطمن عليه وبيبقى تعبان جدا، فبتقول له إنها حاولت تحذره وإن هم قللوا قوة الآلة ل10 أضعاف علشان ما يأذيهوش. فما بيبقاش مصدق وبيروح يعمل اجتماع طوارئ بيطلب فيه بتوقيف الآلة، ولكن الأغلبية بيكونوا معارضين لغاية ما بتدخل ريولان وبتدعم رأي ليو. وبما إنهم أكبر المستثمرين الكل بيضطر يوافق رغم إن هما متضايقين. وتخرج ريولان وليو وراها فبيحكي لها عن الحريات وبتفضل تسأله عن مكانهم فبيحدد لها المكان بالظبط، وبتسيبه وبتدخل غرفة سرية وبتقول للعلماء إن مكان الحريات معروف وبتقول لهم كمان عليه. وبتشوف ليو حريتين ميتين ومحفوظين في الكروسين، ولما بيحاول ليو يقول لها ما تأذيش الحريات فبتضربه وبتقول له انها فاهماه وان هو خايف على شان حبيبته. وتطمنه وتقول له انها هتعمل من شان شوربه وتمشي وتبقى جمعت رجالتهم، وبتقول لهم ان اي حوريه يشوفوها يصطادوها بسرعه ولو تطرلب الامر يقتلوها. وبيبقى ليه يبلغ الشرطه وشمع معمل جورج وبيحاول يكلم شان لكنها ما بتردش عليه. فبيقرر ان هو يروح لها وبياخد عربيه مساعد اللي بتكون فخمه جدا وبيوصل رجاله ريولان وخلوا السفينه وبينتشروا فيها. ولما بيلاقوش حد بينزل غطاس المية وبيشوف كل الحوريات مستخبيين، وبيخرج الحوريات من المية لما بيضرب الصيادين عليهم نار وبيضربوهم العمال وبيحطوهم في شنط. وبتخرج شان من المية وبيصطادها راجل من رقبتها لكنها بتفلت وبتحاول تهرب وبتلبس 4 صيادين في بعض وبيمسكوها. وبيحاول الاخطبوط ان هو يخرجها من السفينة وبيقع هو في المية، بس قبل ما بتخرج شان بيفرد الصيادين شبكتهم وبيوقعوها جوه، وبسبب المسافة ما بتبقاش قادرة تتحرك والرجالة هيكونوا خلاص هيقتلوها. وبتظهر الحورية الأم تغرقهم كلهم وتضرب الباقيين، بس بيضرب عليها جورج من ظهرها وبتقع هي بره السفينة في المحيط. والمفروض إنها تتأذى بسبب آلة الموجات الصوتية بس بيكون ليو فصلها أصلا. وبتقول الحورية الأم إن المحيط أمان دلوقتي، وبتبدأ كل الحوريات والأخطبوط يهربوا من السفينة للمحيط. ولما بيحاولوا الرجالة يضربوا عليهم بيكونوا هربوا للأعماق خلاص. ولما بتحاول شان تهرب بيصطادها واحد منهم وبيتعلق السهم في زعنفتها، وبراميل بتمنع شان إنها تغطس للأعماق. وبتفضل تهرب من جورج وبتلحقها ريولان بطيارة هليكوبتر وبتضرب عليها بقنبلة بتحرق جزء من زعنفتها وبترميها على الشط. والصيادين حاوطوا شان وبتجري ريولان تؤمر بقتل شان، وبيكون جورج هينفذ خلاص لكن بيدخل ليو بجهاز ببدلة نفاثة وبينقذ شان. فبتضرب عليه ريولان سهم وبيقع لكنه بيقوم يكمل وبيرمي شان في المية. وبعد مرور مدة بيروح صحفي بيت ليو وبيعمل معاه مقابلة وبيسأله عن ليه اتبرع بفلوسه كلها للمحميات الطبيعية وإن كان بيصدق في الحوريات. فبيقول له ليو إن لو مفيش نقطة مية نقية أو هواء نضيف فالعالم ما يستحقش حاجة وإن الفلوس مش هتنفعه. وبيقول إن الحوريات خرافة. فبيمدله الصحفي صورة لشان بس وشها ما بيكونش باين، وبيقول له إن الناس بتقول إن هو بيخفي الحوريات علشان يحميهم وإن هو حب واحدة منهم وعايش وحيد دلوقتي على أمل إنها ترجع له. فبيعارضه ليه وبيقول له إن هو مش وحيد وبينادي باسم لوسي اللي بتكون شان، وبيقول إن دي مراتي وإن هما بيطبخوا سوا وبيشربوا الشاي وكمان بيسافروا، والسفر بيبقى عبارة عن شان اللي بياخد ليو تفرجوا على المحيط وكل الكائنات الحية. وبس كده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناة،